البارك لكم مولد الطاهرة فاطمة الزهراء عليه السلام، وألقي عليكم هذه الأبيات المتواضعة وأرجو منها القبول والأجر والثواب. يا أمة الزهراء قومي غردي، فاليوم مولدها فقومي واسعدي. ارمي تباشير الفرائح جلوة واللحن فيها طارب بتهجدي. قولي التهاني للرسول وباركي، وباسمه طول العشية رددي. هذه هي الزهراء زوج المرتضى، هذه هي الأخلاق منها نهتدي. هذه من اعترف المسيح بنورها وقد اعتلت حتى بقلب الملحد. فالطهر أغرت قلبنا بخصالها، وخصالها أغرت فؤاد المعتدي. فلها تصلي العاشقين تشوقا، فغدوا لها من راكعين وسجدي. ولها القلوب بكل وقت رددت أذكارها بصلاتها في أحمد. وإذا لها تعبت بما خطت يدي، وإذا فهمت بحور شعري متقنا تفعيلتي وتركت كل تعقدي. وإذا كتبت قصيدة بخصالها وأطلت ساعات الكتابة للغد، وأطلت فيها والعيون تمزقت حتى إذا جلدي دنا لتجلدي. ووقفت ألقيها بكل مشاعر، وسموت بين الخلق أسمى منشدي. مهما بديت لها فنون براعتي، مهما بشعري قد بديت تعقدي، مهما بشعري قد بديت تشددي. لن أستطع يوما لنظم قصيدة من بينها بيتين فيهم أمتدي. كتبوا حفظوا على صدر الموالي مثلما حفظ الصلاة لربه في المسجد. أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. كتبت يعني شفت في زحمة السياسات الثورة اللي صايرة والأحداث السياسية، إن قمنا نركز على الشعارات. يعني حتى قاموا في المسيرات كمثال يقول لك صار على النبي صارت يسقط حمل بلاغة، يعني فصار تركيزنا على الثورة أزيد من هالأشياء دي. فجتني فكرة إن أكتب قصيدة عن هالشيء. خلنا من السياسة شوي وخلنا بمولد الزهرة. هالليلة فرح واجب، فخلنا نجدد الأفكار. بس نمنوح نتظلم نتحسب في كل مرة، خلنا نخلي كل نبضة تروح بمجمل الأسرار. خلنا ننسى هالأحزان ونعيد لهالفرح ذكرى، ونعيش البسمة هالليلة وننسى كامل الأقدار. ما قلت تنسوا هالأحداث، ما قلت تنسوا هالثورة، بس الدين والمذهب أهم من طلعة الثوار. شعارات الشعب كثرت ومآسي الشعب كثرة، من يسقط حمد والله نسينا نصلي على المختار. ما قلت انسوا هالأحداث، ما قلت انسوا هالثورة، بس الدين والمذهب أهم من طلعة الثوار. شعارات الشعب كثرت ومآسي هالشعب كثرة، من يسقط حمد والله نسينا نصلي على المختار. افرح بالفرح ليهم واهمل بالحزن عبره، لا تنسون هالمذهب لا تنسون هالأطهار. افرح وابتسم كل يوم وانطب للعدو حرة، فرحنا حقهم يعصب وحزننا
وش بنار وهالليلة فرح جبريل وقدم للعرس زهرة وزين كل حوار العين وقدم ليهم الأزهار وهالليلة النبي نفسه تبسم وانفتح ثغرة مولد فاطمة بهاليوم خبر من أجمل الأخبار وكل شاعر بهالليلة يخط أبيات من شعره وفي الزهرة تضيع الروح وما تقدر تخط أشعار لو كل شاعر يوصف لآخر شهقة من عمره ما يقدر على فاطم وحارت منه الأفكار تحير فكري وتحير إذا أنظرها بس نظرة أحس لجل أتقن الصورة أحس لجل أتقن الصورة أخذ نظرة بالمنظار هذه منبة الأخلاق هذا الطاهرة الحرة هذه أم حسن وحسين وزوجة حيدر الكرار هذه سورة في القرآن هذه المذهب بكبرة هذه آية العفة هذه مصدر الأنوار هذه الكوكب الأضوى وعالي بالضوى قدرة هذه بسمة الدنيا هذه ذلة الكفار هذه رحمة من الله هذه بالسماء قمرة هذه شهقة العاشب هذه اللولو والمحار هذه هالاسم هيكون في عرش البار من ظهرة وهذه يرضى وهذه يرضى بالباري إذا تزعل على الأشرار هذه أم أبيها تكون هذه أم إلى العترة هذه تحمل الآهار هذه خيرة الأخيار هذه تطول بشعري وبتطول هذه السهرة هذه كلمة تتكرر وخايف تطول التكرار ختام بهالشطر يا ناس باسمها هننشع ذكرى وختام بهالشطر لكم صلوا على النبي المختار فلسفات الحب كثيرة فلسفات الحب كثيرة والعشق من أصل نعمة واللي يحب عترة محمد قلبه مملي وده رحمة انرضع والله بعشقهم صارت العترة في دمه وهذه الزهرة الطهورة اللي يحبها يزول همه اللي يحبها ينسى الأحزان وينتهي همه وغمة واللي يحب لاطمها قاسر يكثر بدنياته جرمة وحظه طايح طاح حظه وناقص بهالدنيا فهمه ما درى من أم أبيها وما وعى من جور حلمه يعني من صغره ما يدري وانولد مصموم صمم حظه طايح طاح حظه وناقص بهالدنيا فهمه وما درى من أم أبيها وما وعى من جور حلمه يعني من صغره ما يدري والولد مصموم صمى وما يصلي على احمد وكل ما تالى عنده نقمه واحنا نصلي عليهم وكل ما تالى احلى كلمه الله صل على محمد وما يصلي على احمد وكل ما تالى عنده نقمه واحنا نصلي عليهم وكل ما تالى احلى كلمه واللي يحب الزهره ينجح واعي يصبح حتى علمه وينظر الجنة بعيونه وكل مسك فيها يشمه وانكرهها وما عشقها وقام يهدي لها ذمه هذا واحد ما هو إنسان وما ملك بلحظة ذمه وما عرف منه الوسيلة وما عرف حربه وسلمه وخله يسأل منه جابه ومنه بيه ومنه عمه وانجهل أصله وفصله خله يتأكد من أمه